السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الوغ من بعد ما شفنا في لي فيديو بريسيدونت شفنا لو كا ديال لاكسيونير روتارداتير والكا ديال الفيرسمون انتيسيبي. غنشوفوا لو ديرني كا بارتيكولي في لا ليبراسيون ديال لي زابور اون نيميرير اللي هو لو كا ديال لاكسيونير ديفايون. شنو معنى لاكسيونير ديفايون؟ هو فاش واحد لاكسيونير ما تيخلصش لابار ديالو، ومن بعد ما تنعطيه واحد المهله ما تيخلصش لابار ديالو، وتنديسيديو باش نبيعوا ليه لابار ديال لي زاكسيون ديالو باش نريكوبيريو فلوسنا ونعطيوه الفرق، داكشي اللي غيبقى، لانه تيكون ديجا خلص واحد لابارتي. دونك غنحاولوا نردوا له ديك لابارتي الا ما الا كنا بعنا بلو بري دو فونت، يعني اكثر من داكشي اللي خلص راه غادي يربح. الا كنا بعنا في لو بري دو فونت قل من داكشي اللي خلص راه غادي يخسر. حنا نشوفوا اكزامبل باش غادي نفهموا. عندنا exemple d'application, le premier mai N, la société anonyme KPM au capital de 2 millions de dirhams en numéraire, اعتبرنا ان الكابيتال تاعو en numéraire, valeur nominale 100 dirhams, appelle le deuxième quart pour le 20 mai. هنا اعتبرنا على انه داز ليكريتور ديال البروميي كار، يعني ديال لا كونستيتيوسيون، دوزنا ليكريتور اسوسي كونت ابور اون نيميرير في الكريدي كابيتال سوسيال وفي الديبي اكسيونير كابيتال سوسكرينو ابلي، وصولدينا لو كونت اسوسي كونت ابور اون سوسيتي ولا اون نيميرير، ودخلات الفلوس لابونك، دوزنا البروميي كار كلشي خلص، ما كاينش المشكل. البروميي كار ديال 2 المليون هو شحال؟ هو 500,000 درهم. استرينا 500,000 درهم، شحال بقات عندنا خصنا نليبيريو؟ 1,500,000 درهم، لأن لو برومي لو كار ديال هذا هو 500,000 درهم. الا شديتي 2 المليون قسمتيها على 4 تعطيك 500,000 درهم في الربع الأول، 500,000 درهم في الربع الثاني، 500,000 درهم في الربع الثالث، و500,000 درهم في الربع الأخير. الوغ هنايا جينا وصلنا للدوزيام كار، وصلنا للربع الثاني الدوزيام كار، درنا لابيل امتى؟ في لو بروميي ماي ان. وشنو هي لا دات دو ليبيراسيون؟ هي لو 20 ماي ان، لا دات باش خصي تليبيرا لو دوزيام كار. وصلنا لديك لا دات. à cette date tous les actionnaires ont répondu à l'appel sauf l'actionnaire ايوبي détenteur de 2000 actions. واحد السيد ايوبي ما بغاش يخلص، هو اللي ما خلصش من دونك عباد الله. عطيناه مهله، وصلت لو 20 août ان après mise en demeure، من بعد واحد الانذار لا سوسيتي ديسيد دو فوندر لي زاكسيون ديال مسيو ايوبي. شحال باش باعتهم؟ ب 45 درهم. 45 درهم. دونك هادشي ايوبي غادي يخسر، ودابا نقول لكم علاش غادي يخسر هاد الايوبي. علاش؟ حيت بنا ليه ب 45 درهم. داكور. سيرفيس بونكير 100 درهم اور طاكس، والتي في 10%. صافي. دونك لو بروميي كار راه قلنا نوطا بيان، لو بروميي كار راه تليبيرا في لا كونستيتيوسيون كلشي خلص، ولكن الدوزيام كار كلشي خلص الا هاد الايوبي. هاد الايوبي عنده 2000 اكسيون. الوغ غادي نجي غندير ليكريتور ديال لابيل. غنطلب الدوزيام كار اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. غنكريديتي هاد الكونت اللي كنت مخبي فيه 3 كار، غنكريديتي منه واحد 500,000 درهم. صافي. دونك هاد الكونت غتبقى فيه 1 مليون ديال الدرهم بور لو 3 و لو 4 كار. دونك دابا كريديتيتو ب 500,000 درهم، ديبيتيت اكسيونير اسوسي كونت كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي، دونك ديبيتيتو ب 500,000 درهم. هادي ليكريتور ديال لابيل ديال الدوزيام كار. داكور. فاش جيت لا ليبيراسيون في لو 20 ماي ان كلشي ليبيرا الا ايوبي، كلشي ليبيرا الا ايوبي. هاد ايوبي شحال عنده من اكسيون؟ هي عنده 2000 اكسيون. دونك عندي في التوتال ديال الكابيتال عندي 20,000 اكسيون. 20,000 اكسيون لان عندي الكابيتال هو مليون ديال الدرهم، ياك؟ مليون ديال الدرهم الا قسمتيها على 100 درهم اللي هي لا فالور نومينال تعطيك هي 20,000 اكسيون. دونك التوتال ديال الاكسيون اللي عندي هو 20,000 اكسيون. 20,000 اكسيون اللي عندي في التوتال. ايوبي ما خلصش. ايوبي شحال عنده؟ عنده 2000 اكسيون. هيا نقصتها وضربت كلشي في 25 درهم في 100 في 1 على 4 باش نشوف شحال غتدخل عندي، لانني حيدت لابار ديال ايوبي ما خلصهاش. 2000 درهم 2000 اكسيون في 100 في 1 على 4 حيدتها، دونك كتعطيني 450,000 درهم. الوغ فواد ما تدخل لي لابونك طلبت 500,000 درهم، دخلت لي غير 450,000 درهم. علاش؟ لان ايوبي ما خلصش لابار ديالو اللي هي 50,000 درهم. دونك هنا بحال الشكل ديال راه غوطاغ لحد الان، راه دابا دار غوطاغ، ولكن هذا ماشي غير غوطاغ، راه حتى الخلاص ما خلصش. من دازت واحد المده ديال واحد 3 موا قررنا باش درنا في ليبيراسيون دو دوزيام كار سوف 2000 اكسيون. من بعد دازت واحد المده قررنا باش نبيعوا ليه لابار ديالو. منين بغينا نبيعوا ليه لابار ديالو،
اش غندير؟ غادي نسولدي هاد الكونت اللي بقات فيه واحد 50000 درهم. ها هي بقات فيه واحد 50000 درهم ما كتصولداش ياك. دابا هذا كانت طلبت 500000 درهم، تصولدات غير 450000 درهم حيت ايوبي ما خلصش. خصني نسولدي هذا، ما يبقاش محلول، ما بقاش هاد لو كونت ما يبقاش يتصولدا. بقات فيه واحد 50000 درهم غنديرها في الكريدي. ها هي في كريدي 50000 درهم. اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي 50000 درهم. وهنايا عندي اوتر كونت داسوسي ديبيتور 50000 درهم. هاي داكوغ. هنايا هادي تنكونستاتي بها لا ديفايونس. تنكونستاتي كوا لا ديفايونس كوم كوا il est défaillant. دونك هذاك لاكسيونير سي الايوبي دونك il sera déclaré défaillant. داكوغ. اش كندير؟ تنبيع لي لي زاكسيون ديالو. شحال باش بعتهم؟ ب 45 درهم. دونك غادي نكريديتي اوتر كونت داسوسي ديبيتور باش ب 45 درهم فوا 2000 اكسيون. هادو داكشي باش بعت ليه 45 درهم في 2000 اكسيون هي 90000 درهم. دونك 90000 درهم هي كريدي. بطبيعه الحال لا بونك كتقطع لي سيرفيس بونكير والتي في عندي كوبيري التي في على لي سيرفيس بونكير. دونك عندي 100 درهم ديال لي سيرفيس بونكير و10% من هاد 100 درهم هي 10 دراهم. دونك 110 درهم ديال التي في ولي سيرفيس بونكير. دونك الا نقصت من هاد 90000 درهم 110 دراهم غتدخل لي لا بونك الكونط بونكير ديالي غتدخل لي غير 89890 درهم. داكوغ. انا بعت ليه ب 90000 درهم دخلت لي الكونط بونكير غير 89890 درهم. هادوك لي سيرفيس بونكير والتي في راه خاصني نولي نحسبهم عليه. دونك اش غندير عاوتاني؟ غنديبيتي اوتر كونط داسوسي ديبيتور. هنا منين بعنا ليه باش بعنا ليه ودرنا هاد الكونط اوتر كونط داسوسي ديبيتور راه بحال هو دابا هنا تيسالنا. هنايا كونستاتينا بلي حنا تنسالوه داك الربع اللي باقي ما خلصش. هنايا اوتر كونط داسوسي ديبيتور درناه في الكريدي منين بعنا ليه ب 90000 درهم كوم كوا هو تيسالنا هاد 90000 درهم. منين حيدنا لي سيرفيس بونكير والتي في دخلت لي الكونط بونكير ديالي غير 89890 درهم. دابا غنكملوا حنا هذاك لي سيرفيس بونكير غيتانولاو باش يتحسبوا عليه على هذاك لاكسيونير ديفايون. والتي في ريكوبيرابل على لي سيرفيس بونكير حتى هي غتحسب عليه دونك 110 درهم. وغادي نزيد نحسب عليه لي زانتيغي دو روطار انتيغي اي برودوي اسيميلي. شحال هما لي زانتيغي؟ هي كنسالو 50000 درهم. لوطو د لانتيغي سوبوزينا بلي لوطو د لانتيغي هو 8%. ما درتهاش في لي دوني نسيت ما درتهاش فوا 3 على 12 لانه تعطل 3 شهور. نورمالمون كان خصو يليبيري في لو 20 ماي بحال لي زاكسيونير الاخرين. وصلنا ل 20% بعنا ليه دونك عنده 3 مو ديال الغوطار. دونك 3 على 12 دونك هي 1000 درهم. دونك في الطوطال غنحسب عليه هاد لي شارج هادو واحد 1110 درهم. صافي. دابا غنجي نتحاسب مع هاد السي ايوبي. واخا شحال باش بعنا ليه ب 90000 درهم. ها هي 90000 درهم بقاش هذيك نشوفوا هذا الكونط هذا 3468. هذا 3468 ها هو كنديبي هنايا. شحال كنديبي؟ ب 50000 درهم. كنديبي ب 50000 درهم. ها هي قيدتها في الكونط شيماتيك ب 50000 درهم. صافي. من بعد بعت ليه لي زاكسيون ديالو دونك ولا كريديتور ولا تيسالي 90000 درهم. ها هي تيسالي 90000 درهم. صافي. هي درناها في الكونط شيماتيك بلي تيسالي 90000 درهم. ابخي فاش حسبت عليه لي سيرفيس بونكير ولي زانتيري ها هما سيرفيس بونكير ولي زانتيري والتي في حسبت عليه واحد 1110 درهم. دونك ها هي درناه ديبي كوم كوا تنسالو 1110 درهم. دونك تنسالو 50000 درهم و1110 درهم وتيسالنا 90000 درهم. دونك عنده واحد السولد كريديتور تيسالنا 38890 درهم. خصنا نعطيوه 38000 خصنا نعطيوه 38890 درهم هي اللي غادي نردو ليه هي اللي غنعطيوه وداك الشيء اللي بقى في حقه. الوغ هاد السيد واش رابح ولا خاسر؟ هاد السيد خلص لنا لو بروميير كار بشكل عادي. شحال هو لو بروميير كار؟ خلص لنا لو بروميير كار. دابا هو عنده 2000 اكسيون. 2000 اكسيون الا ضربناها في 100 درهم خصو يخلص نورمالمون شحال؟ 200000 درهم. صافي. لو بروميير كار شحال خلص فيه؟ البروميير كار راه خلص 2000 اكسيون فوا 100 في 1 على 4. 100 في 1 على 4 هي 25 درهم. دونك شحال خلص 50000 بشكل عادي. ولكن الربع الثاني شحال خصو يخلص لنا 2000 اكسيون فوا 25 درهم. خصو يخلص 50000 درهم. ايغالمون الثالث خصو يخلص 2000 اكسيون في 25 درهم هي 50000 اكسيون. والربع الرابع خصو يخلص 2000 درهم في 25 درهم هي 50000
اكسيون. نورمالمون خصو يخلص لي 50,000 و 50,000 و 50,000 و 50,000. 50,000 ديال لو بروميي كار راه ديجا خلصها لو بروميي كار صافي، ولكن 50,000 ديال لو دوزيام كار ما خلصهاش. اش نجي نبيع ليه انا؟ غادي نبيع ليه لي زاكسيون ديالو صافي. نورمالمون خصني نبيع ليه ب 25 درهم و 25، خصني نبيع ليه ب 50 درهم باش يجيب لي كيدير بحال دابا الا بغيتو يربح غادي نبيع ليه ب 55 درهم. حنا بعنا ليه ب 45 درهم. الوغ شحال نورمالمون شحال خلص ليه؟ هو خلص ليه غير 50,000 درهم، هادي ما بغاش يخلصها. بويسك خلص 50,000 درهم، دونك لاكسيونير اي بي، هاد اي بي versé 50,000 dirhams, le premier quart au niveau de libération du premier quart. خلص 50,000 درهم، ولكن tandis qu'il n'a reçu que شحال عطيناها في الاخر، شحال بقى عنده في السولد؟ قلنا 38,000 اللي بقات عنده في السولد، 38,890 درهم، 38,890 درهم. دونك هو خلص 50,000 وردينا له غير 38,890 درهم. دونك il a réalisé une perte de شحال؟ perte ديالاش؟ ديال لا ديفيرونس بيناتهم هي 50,000 درهم، 50,000 درهم موان 38,890. دونك شحال خاسر؟ خاسر 11,110 درهم. خسر 11,110 درهم. علاش خسر؟ لانه حنا بعنا ليه ب 90,000 درهم، خدينا الربع ديالنا الثاني اللي ما خلصش. الربع الاول راه خلصو بشكل عادي، ولكن هذا الربع الثاني اللي ما خلصش هو خديناه وحسبنا عليه لي شارج 1110 درهم اللي هما لي سيرفيس بونكير و تي في و لي زانتيري، وعطيناه الفرق. قلنا له شحال بقات عندك؟ بقات عندك 38,890 درهم. دونك هاد السيد راه خدا 38,890 درهم، وفي لو بروميي كار كان ديجا خلص لنا 50,000 درهم ديجا لي بيغاها. دونك هاد السيد راه خاسر 11,110 ديال الدراهم. كان ممكن في دوطخ كا انه يكون رابح. نقدروا نشوفوا شي كا ديال في لو كا فاش يكون لاكسيونير ديفايون يخرج رابح ما يخرجش خاسر. دونك في هذا لو كا خرج خاسر. الوغ اللي دابا حنا خدينا الربع الثاني ديالنا بيدينا، خديناه. الربع الاول راه كنخلصوا بشكل عادي، الربع الثاني هو خديناه حنا اللي خديناه منين بعنا ليه. بالنسبه لذاك اللي غيشري غيدخل يخلص الربع الثالث والربع الرابع صافي، غيكمل معنا بشكل عادي الربع الثالث والربع الرابع صافي. هادشي اللي كاين. وبهذا تنكونوا وصلنا للختام ديال لا فيديو كي كونسيرن لاكسيونير ديفايون، ونكونوا تريتينا لي كا بارتيكولير او نيفو دو libération des apports en numéraire concernant les sociétés anonymes. Donc غادي نشوفوا par la suite d'autres exercices qui concernent les autres formes sociétaires. غادي نشوفوا لو كا ديال لي زابور ميكست و لي زابور à titre onéreux ou les apports purs et simples. Donc وصلنا للختام د لا فيديو. حاولوا تبارطاجيو لا فيديو مع لي زامي ديالكم، حاولوا تبارطاجيو لا فيديو وتابوناو في لاشين وديروا جيم وبارطاجي باش كلشي توصل ليه لا فيديو وكلشي يستافد، خاصه حنا في واحد الوضعيه استثنائيه واللي الحمد لله دابا لانفورماسيون هي ديسپونيبل. كاين لي ريزو سوسيو، كاين لي الانترنت. حاولوا تبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم وان شاء الله كلشي يستافد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.